اللهم اسمع برحمتك دعوتي، وفرج عني يا رب ضيقتي. اللهم اكفني شر من تكلم بالسوء عني، واحفظ من قول الباطل كرامتي. يا من تصطفي أولياءك بمشيئتك، وتجيب من دعاك يا سامع صرختي. اللهم اجعلني ممن يخشاك، واجعلني من الأوابين، واقبل توبتي. ربي عليك توكلت، فاجعلني مع الأبرار، وتقبل برحمتك عبادتي. اللهم ثبت على الإيمان قلبي، ومن وجهك الكريم اجعل لي نورا يكشف ظلمتي. اللهم املأ بالفرحة قلبي، ومن خزائن خيرك اكفي حاجتي. بك أثق ربي أنك تستجيب دعوتي، فيحل السلام في بيتي، وأطمئن في صحوي وغفلتي.